مرحبا بكم في كوزينتي كوزينه دو توت لي بال مامان. اليوم نشوفوا طريقه تحضير ان غاتو تراديسيونيل رومان واسمو بلانش نيج. للمقادير اللي قلنا 250 غرام فرينه، ندير فيها قرصه ملح ومغرفه قهوه تاع لافاني، نسحق 2 مغارف ماكله تاع عصير ليمون، نسحق نص مغرفه قهوه تاع بيكربونات، حبيبه بيض، 5 مغارف ماكله زيت، 5 مغارف ماكله حليب، 5 مغارف ماكله سكر. لا كريم واش نحتاجو نص لتر حليب، نحتاج 4 مغارف تاع فرينه، نحتاج 3 مغارف ماكله توجور تاع السكر، 2 مغارف جو سيترون، نحتاج شويه مبشور ليمون ومغرفه كبيره تاع لافاني. وللمرحله الثانيه نحتاج كويس صغيور تاع الحليب وكويس صغيور تاع لا بودر شانتيي. تقدروا هذه استبدلتها بالزبده، في الوصفه الاصليه كاين الزبده، انا حبيت نخففها شويه درت لا شانتيي. نسحقوا شويه نواه كوكو، ما تشوها مرحيه، جوزتها في الغوبو باش رحيتها للوجه. للتحضير نسبقوا بلابات، نحط الحليب، الزيت، البيض، السكر، نخلطهم شويه، نخلط البيكربونات مع القارص يتفاعلوا شويه ونضيفهم للخليط. نروح نضيف لا فارين تاعي والمواد الجافه. العجينه تاعي جات شويه طريه، نروح نزيد لها ابوبخي نص كاسه تاعي ولا. شوفوا العجينه كيفاش تجي طريه، نروح نديرها في شكاره ونخبيها في الكونجيلاتور لمده 30 دقيقه باش نقدر نحلها. يعني خرجت العجينه تاعي من الكونجيلاتور، اي حكمت روحها، لازم نكونوا خفاف باش ما تعاوش تنطلق. نخلي وحده نحلها، نروح نرجعها من الكونجيلاتور. هنا شوفوا العجينه راهي طريه، نروح نديرها بين 2 وراقي ورق الطاي ونحلها. بعد ما حليت العجينه تاعي نروح نديرها في فرن على 180 درجه لمده 7 دقائق. يعني خرجت الطبقه تاعي الاولى، طابت لي في مده 7 دقائق، ما لازمش تحمر بزاف. شوفوا كيفاش تنفخت، نحيها ونواصل نطبخ الطبقات الاخرى. نجوزو لطريقه تحضير لا كريم. نحكم الحليب، نزيد له لافاني ولو زيت دو سيترون، نزيد له لا فارين مع السكر، dans un saladier نحط لا بودر شانتيي ونزيد نحط الحليب وندرب. ما شانتيي بريت. ما كريمه بردت، جو لا ديتون، نروح نزيد لها لا شانتيي. بون ماموس راهي واجده، العجينه الطبقه تاوعي راهم طابوا، نروح نخير اللي جات شابه فيهم هي اللي نديرها في الوجه. هنايا انا حلينا عجينات 20 على 30، كي ديروا العجينه تجيكم رقيقه بزاف معليش هاي تزيد تتنفخ في لو فور. نجوزو لو مونتاج. نروح ندير الثلث تاع الكريمه تاعي ونطليها على الوجه. غنكمل نطلي لا كريم تاعي، نروح ندردر نواه كوكو. اللي عندها صفايه ديرها، الا ما كانش ديروا بيديكم، صفايه تخرج هوموجين. جو كوفر لو غاتو ونروح نحط فوقو ان بوا، نغطي عليها غير شويه في الوسط ونديرو هكذا في الثلاجه لمده على الاقل 5 سوايع.
مون غاتو راني خرجته من الفريجيدير، ريح بلوس دو 5 اور. نتوما تقدروا تخلوه يبات. نروح نقطع له الحواشي هذوما افيك ان كوتو لي بلونجيتو داخل الماء سخون باش يقطع دي كوب نات. Mon gâteau Blanche-Neige il est prêt. Un gâteau roumain ان شاء الله يعجبكم وتنجحوا في اعداد الوصفه تاعو. et merci.